السلام عليكم اخوت. دونك نكملو الكوريكسيون. هادي هي لا ديرنيير بارتي اللي غنشوفو. بقينا هنايا سالينا المونتاج دي زوناج. دابا غادي ندوزو لا طاش 3 4 étude de la phase de traitement thermique. Donc قالوا لنا le pignon 41 en C40 sera sollicité au frottement lors de son fonctionnement, ce qui nécessite une amélioration de ses caractéristiques mécaniques par une trempe. دونك قال لك بان هاد البينيون 41 غادي تكون سوليسيتي للفروتمون، يعني غادي تكون كيوقع ليها فروتمون فاش تكون خدامه. دونك خاصنا نديرو لها واحد التروتمون بور لاميليوراسيون ديال لي كاركتيرستيك ميكانيك ديالها. داكور. دونك لا ديورتي ريشيرشي اي دو 420 اش في. داكور. دونك حنايا باغيين واحد لا ديورتي ديال 420 اش في. Donc la question A قال لك compléter le tableau ci-contre en précisant l'influence de la trempe sur les caractéristiques mécaniques mentionnées. Répondre par augmente ou diminue. Donc, عطينا la dureté, la résilience ou l'influence. L'influence ديالاش؟ l'influence ديال la trempe. شنو هو الترامب؟ الترامب هو واحد لوبيراسيون، واحد تريتمون تيرميك تنديروه لي بياس بور اميليوري لي كاركتيرستيك ميكانيك ديالهم. دونك بالنسبه لا ديورتي فاش تنديرو الترامب لا ديورتي اوغمونت، كتطلع لنا لا ديورتي. علاش؟ حيتاش حنايا شنو هو الترامب؟ هو اننا كنسخنو لا بياس لان سيرتان طومبيراتور. داكور. خاصها تكون سوبيريور لواحد السوي، نديرو واحد شويه ديال المانتيان، من بعد كنبردوه غابيدمون. دونك شنو تيوقع؟ دوك لي موليكول ديال الكربون بحال اللي تيتكوندونساو و تيعمروا واحد البلايص كانوا خاويين. داكور. وحنايا فاش تنبردوهم زربه بحال تنزربوا على ديك لا ستركتور، ما كنخليوش الكربون يرجع لبلاصتو فين كان في الاول، كنزربوا عليه كنخليوه في ديك البلاصه اللي تخشى فيها. دونك وكيشد كيعمر ان بتي بو بلوس ديسباس. دونك هداكشي علاش كتطلع لنا لا ديورتي. Par contre, بالنسبة لا ريزيليونس يعني لا ريزيليونس ولا ديورتي كيمشيو يعني اوبوزي. الا طلعت لنا لا ديورتي لا ريزيليونس غادي طيح بيان سور. ليكزومبل مثلا ديال الجاج. دونك الجاج الا حاولتي انك تبينيتريه، الا حاولتي تجيب واحد لو كور وتحاول انك تدخل في الجاج، ما غاديش يدخل لك داك لو كور في واحد الطرف ديال الجاج غليظ، ما غاديش يدخل لك بسهوله، يعني تا تبقى تدفع واحد لي فور كبير عادي يدخل واحد شويه. بار كونطر الا شديتي واحد الطرف ديال الجاج وضربتيه يعني بشي طرقه هكا، يعني درتي ليه بحال داك لي سي ديال الموطون دو شاربي، غادي تهرس الجاجه دغيا. داكور. لا ميم شوز بالنسبه لالونجمون، حتى لالونجمون كيمشي مع لا ريزيليونس. داكور. حتى هو كيديميني لينا. دونك بيان سور الا شديت انا واحد الطرف ديال الجاج مثلا وكنحاول انني نجبدو، يلاه غادي يبغي يتجبد واحد شويه غيتهرس، دونك ما كيتالونجاش بزاف. داكور. دونك لا ديورتي اوغمونت، لا ريزيليونس ديميني، لالونجمون ديميني. ها هي هادشي اللي كنا كنقولو. دونك هذا هو لو سيكل ديال الترامب. دونك كنعليو لواحد الطومبيراتور، كنديرو المانتيان ريفروديسمون غابيد. دونك هادشي اللي تيوقع. الكا هي ريزيليونس، الاش هي لا ديورتي، لا ريزيستانس ميكانيك حتى هي كتطلع. داكور. لا ريزيستانس الاستيك حتى هي كتطلع، ولا لونجمون تيطيح. دونك هادي كاينه في الكور. دونك خصنا نكونوا عاقلين على ديال الترومب ديال الريكوي وديال الريفوني. داكور. كل تريتمون تيرميك وشنو كيدير. دونك جو باس لا كيسيون سويفونت. قالك كوشي لو تيب داسيي دو بينيون 41، واش سي ان اسيي ايبو اوتكتويد ولا سي ان اسيي ايبر اوتكتويد. شنو الفرق ما بين ايبو ايبر؟ بيان سور هاد ايبو ايبر فرونسي يعني ايبو يعني انه قل، ايبر يعني انه كثر، ولاني كثر وقل مناش. دونك اول حاجه نذكروا لا ماتيير ديال هاد البينيون 41 هي بالسي 40 ياك، سي 40. وإلا شفنا لو دياغرام فير كربون ديال لي زاسيي و لي فونت، دونك إلا شفنا لو دياغرام فير كربون شنو كنلاحظوا بان عندنا هنايا ليفوليسيون ديال البورسونتاج د الكربون. دونك إلا عقلتو باش كنفرقوا ما بين لاسيي و الفونت على حساب البورسونتاج د الكربون. إلا كان البورسونتاج د الكربون انفيريور ا 2,1%، ها هي 2,1% ce sont des aciers. إلا كان ما بين 2.1 حتى ل 6.7% ديال الكربون راه سي د لا فونت. داكوغ. دونك حنا دابا تيهمنا غير لي زاسيي، حيتاش قالك واش اسي ايبر اوتكتويد ولا اسي ايبويتكتويد. داكوغ. دونك
كنلاحظ بان هاد الطروا هذا فيه 0.8. هاد 0.8 هما لي زاسيي اوتوكتويد، داكوغ. دونك الا كنتقل راني كنهضر على لي زاسيي ايبو اوتوكتويد. الا كنت اكثر من هاد 0.8% ديال الكربون راني كنهضر على لي زاسيي ايبر اوتوكتويد. دونك انا شنو عندي سي 40. شنو معنى سي 40؟ يعني ان عنده 0.4% ديال الكربون. 0.4 صغر من 0.8% د الكربون. دونك راني في هاد لا زون هادي. هاد لا زون كي داير لي زاسيي سو سون دي زاسيي ايبو اوتوكتويد. دونك هذاك الشيء علاش غادي نقولوا هاد سي 40 هاد البينيون 40 كاينه في لي زاسيي ايبو اوتوكتويد. داكوغ. دونك جو باس لا كيسيون سويفونت. دونك complétez. Donc هادي ماشي كيسيون A, je pense question C. Complétez le tableau ci-dessous en précisant le nom de l'essai de dureté utilisé pour évaluer la dureté recherchée et le type de pénétrateur. Donc هادي كاينه في الدرس ديال les essais. Les essais كاين عندنا traction, كاين عندنا la résilience وكاين dureté. Donc في les essais الكور ديال les essais ديال dureté كاين هاد لي زاليمون هادو. دابا شنو سولك في الوطني؟ سولك قالك شنو لو نون دو ليساي دو ديورتي. كاين عندنا ثلاثه ديال لي زيساي، ثلاثه ديال الاسماء بالنسبه لهاد لي زيساي. كاين عندنا البرينال، كاين عندنا الفيكارس، وكاين عندنا الروكويل. دونك في الوطنيات اللي قبل كانوا كيحطوا الروكويل، كانوا كيحطوا لنا الاش ار سي. دابا هاد العام تحط لنا الاش في. شنو هو الاش في؟ هو الفيكارس. داكوغ. هاد الفيكارس شنو كيستعمل كوم بينيتراتور؟ كيستعمل واحد البيراميد اون ديامون. داكوغ. دونك هادي كاينه في الكور ديال لي زيساي و سورتو في الكور ديال الديورتي. دونك النون ديال ليساي هو فيكارس. هداك الشيء علاش كيديروا هنايا في. الاش معناتها ديورتي، 420 هي لا فالور ديال الديورتي. داكوغ. دونك شنو كيستعمل واحد البيراميد اون ديامون. دونك هادي خصني نكون عاقل عليهم. بالنسبه للبرينال كيستعمل واحد البيه، بالنسبه للروكويل كيستعمل واحد الكون اولا كيستعمل واحد البي. داكوغ. دونك هادو خصهم نكون عاقل عليهم ونكون عارف هاد لي زيساي. دونك ناخدو اون بتيت بوز ونكملو. دونك نكملو بقينا هنايا. Je passe d'abord la tâche 3.5 conception du profil à réaliser de la phase 20 par FutureCam. D'accord. D'abord غادي ندوزو للمانيبيولاسيون ديال لو لوجيسيال FutureCam. Donc à l'aide du logiciel FutureCam et en se référant au document ressources 17/17, on vous demande d'établir les étapes à suivre pour concevoir le profil à réaliser de la phase 20. Donc la question, donc l'objectif هو اننا نصيبو يعني هاد لا بياس نصيبوها بالفيتشر. دونك غادي نمشيو ايتاب بار ايتاب بحال دابا بحال خدامين باللوجيسيال. يعني ايتاب بار ايتاب شنو كدير؟ داكوغ. دونك قالك la question A, entourer sur la fenêtre ci-contre, il y a la fenêtre ci-contre, le choix du type de fichier pièce à créer pour un nouveau document. Donc على حساب انايا شنو غادي نخدم دابا لا فاز. يعني دابا الا عقلتو في الكونطرا د فاز اللي كنا شفنا في في الكام ديزوناج اللي كنا شفنا باننا كنخدمو sur une pièce cylindrique واختارينا يعني التور باراليل هو اللي كنخدمو به، هي لا ماشين اللي كنخدمو بها. داكوغ. دونك بيان سور دابا بويسكو تور باراليل شنو غادي نختار؟ عندي تورناج فريزاج، عندي الكترو ايروزيون، فيكساسيون مولتيبل. بيان سور غادي نختار التورناج، غنختار الاولى. ها هي بيان سور كنا شفناها في لافاز 20 كنخدموها في التورناج. داكوغ. نختار التورناج. C'est très simple. Donc, je passe la question B. Complétez les fenêtres ci-dessous relatives aux propriétés de brut. Donc, d'abord, خاصني نديفيني le brut. Donc, c'est normal حتى في لا رياليتي الا بغيت مثلا نصيب خاصني نعرف لا بياس بريت شنو فيها باش نعرف شنو غادي نيزوني. دونك شنو غادي نكملو البروت en cochant la forme du brut choisi. يعني لا فورم ديال البروت خصنا نختاروها. دونك ها هي واحد لا فينيتر عندي. دونك حتى فاش كنكون كنمانيبيلي اللوجيسيال راه تيطلب مني هادشي هذا. دونك لا فورم دو بروت واش كوبيك، سيلندريك، بوليغونال. دابا انايا غادي نخدم على واحد البياس سيلندريك، ما عندها حتى معنى نجيب بياس بروت كوبيك. دونك غادي ناخذ بياس سيلندريك تو سامبلومون. دونك غادي ندير واحد اكس حدا سيلندريك. قالك compléter les fenêtres relatives aux propriétés de brut en indiquant les dimensions du brut. Donc, les dimensions du brut, منين غادي نجيبهم؟ غادي نشوف contrat de phase, la gamme d'usinage, pardon. Donc, في la phase 20, في la phase 10
اللي هي الكونترول دو بروت تيقول لك بان راه لو بروت ديالي الي تيتيغي يعني الي اوبتوني بار ايتيراج داكوغ والديامتر ديالو 95 واللونغور ديالو 41 دونك هادشي اللي تيطلب مني شحال اللونغور ديالو وشحال لو ديامتر اكستيريور ديامتر انتيريور الا كانت البياس كتجي متقوبه من الوسط كيعطيك واحد لا فالور هنا خصك تدخلها ولكن دابا بويسكو لا بياس ما فيهاش حتى شي دخول من الوسط غادي تجي عامره دونك هذاك الشيء غتعطيك زيرو هنايا دونك غادي ندير اللونغور 41 وغادي ندير لو ديامتر اكستيريور 95 خلاص الزيرو راه عاطيها ليه هو داكوغ دونك je passe d'abord la question suivante. Je nous compléter les fenêtres ci-dessous relatives aux propriétés de brut en spécifiant la dimension de décalage de l'origine programme de la surface brute, sachant que la profondeur de passe est de A est égale à 2 mm. Donc voilà, il y a la figure اللي عندنا. هادشي اللي عندنا في الدوكيومون ريبونس دونك خصنا نجاوبو هنايا. دونك لاحظ معايا بانه قال لك بان لو ديكالاج يعني لو ديكالاج ولا البروفوندور دو باس ا كيساوي جوج داكوغ دونك انا ديجا دخلت لونغور ودخلت الديامتر اكستيريور اكس و واي عطاهم لي كيساويو 0 حيت راني غادي نبدا من هنايا دابا الا اللي كاين سولون زد شحال كيساوي هو كيساوي 2 ملم دونك غادي نحط له هنايا 2 ملم دونك ها هو الا عطاني هنايا لا ديستانس اللي كاينه يعني لوريجين بارابور ا زد كاين واحد لا ديستانس ا هي فين غادي نبدا نيجيني داكوغ دونك غادي نقول ليه بان لو ديكالاج اللي كاين هو 2. Question C. Compléter le tableau des coordonnées des points du profil finition. Point 1 à 6. Et préciser l'étape du logiciel pour tracer ce profil. Donc, نبداو بلي coordonnées. هاد l'étape كاينه حتى في البروغراماسيون. دونك خصني نرد بالي غير مع يعني لي ميزور اللي عندي خصني نحط قبالتي دابا لو ديسان دو ديفينيسيون. دونك ها هو لو ديسان دو ديفينيسيون وها هو لو تراجي اللي باغينا نديرو 1 2 3 4 5 6 داكوغ دونك هذا هو لو تراجي فينال ديال لوتي دونك بحال غادي نديرو بحال هكا داكوغ غادي نبداو من 1 كذا كذا اكسيتيرا دونك ها هو البوين 1 فين كاين ها هو البوين 1 فين كاين عطاوه ليا كيساوي بالنسبه للديامتر 95 وانا عندي غير 90 هنايا دونك راه زايد واحد 2 ملم ادمي من هنا و 2 ملم ادمي من التحت داكوغ دابا لو زد ديالو باش نعرف لو زد ديالو خصني ها هو الزيرو ديال لو زد جاي مع لا بياس الزيرو ديال الزد خصني نشوف بشحال مديكالي هاد البوين ا بارابور هاد بارابور الزيرو ديال الزد دونك الزيرو ديال الزد كاين هنايا وهاد لو بوين هذا ديكالي ليه ب 6 ها هي هاد 6 اللي عندي هنايا حيتاش هذا هو لوريجين باش عرفتو هو هذا لوريجين حيتاش انا راني غادي نجي وندوز بحال هكذا وندوز هكذا ونيزيني هكذا دونك هادي هاد من 4 ل 5 هي هادي دونك داكشي علاش باش عرفت انا هذا هو لوريجين داك هاد لو بوين هذا هو لوريجين يعني ديال المعلم ديالي اللي كاين هنايا دونك شحال الديكالاج غادي يكون 6 ولكن راه غادي في لو سونس نيجاتيف ديال زد دونك غادي نقولو موان 6 داكوغ دونك ها هي البوين 1 موان 6 دونك بوين 1 و 2 عندهم لو ميم زد بيان سور فيما كيمشي يعني فيرتيكالمون ولا اوريزونتالمون واحد الكوردوني ولا هاد الزد ما كيتبدلش داكوغ دونك دابا انايا تحركت هكذا يعني تبدل ليا غير الاكس ما تبدلياش الزد لو ميم زد الا درنا البروجيكسيون اورتوغونال عندهم نفس الزد داكوغ دونك غادي نكتب هنايا ناقص 6 وغنمشي نحسب الاكس ديال الجوج هي هادي هنايا فين كاينه دونك سي لو ديامتر 60 غادي نكتب ليه لو ديامتر 60 فوالا دونك ندوز دابا للطروا عاوتاني عندها لو ميم اكس نفس الديامتر دونك منين تحركنا من هاد لو بوين لهاد لو بوين افيك كيبقى لو ميم ديامتر دونك ما تبدلش لو ديامتر غادي يتبدل ليا غير لو زد داكوغ دونك 2 و 3 اون لو ميم اكس نفس الديامتر دونك 60 يتبدل ليا زد دابا زد هو هذا لو بوين 3 اللي كنهضروا عليه شحال يعني ديكالي بارابور لوريجين ها هو لوريجين هنايا دونك الي ديكالي بار هذاك سي 1 داكوغ دونك خصني نعرف سي 1 شحال لا فالور ديالو سي 1 كيقول لي 2 فوا 45 دونك كيتحرك 2 ملم و 2 ملم هكذا دونك انايا كيهمني شحال سولون زد دونك ناقص يعني غادي يكون ناقص 2 بارابور لوريجين دونك غادي نقول ناقص 2 غادي ندوز للبوين 4 البوين 4 دونك من 3 ل 4 راني تحركت يعني مايل دونك راني تبدلت الاكس وبدلت الزد
دونك باردون دونك الكات راه جاي مع لوريجين بالنسبه للزد، دونك غادي يكون عنده زيرو، وبالنسبه للديامتر راه ناقص هنايا 2 ملم، ولكن اتونسيون باش عرفت ناقص 2 ملم من الشونفران 1، حيت الشونفران 1 فيه 2 ملم فوا 45، دونك كاين واحد الديكراج ديال 2 ملم هكا سولون زد، وكاين واحد 2 ملم سولون اكس. دونك واش غادي ندير 60 ناقص 2 ملم هي 58؟ لا غلط. علاش؟ حيتاش راه كاين 2 ملم كتنقص لي من هنا، و 2 ملم كتنقصني من الجهه الاخرى. داكوغ الشونفران فاش كنديرو راني كنقص من هنا ومن هنا، دونك توجور فاش كنكون كنقص من لو ديامتر كنقص يعني ديك الديمونسيون فوا 2، دونك غادي نقص 60 ناقص 4 هي 56. Voilà, donc pour le diamètre du point 4, 60 moins 4 c'est 56. Donc غادي نحط 56. غادي نمشي دابا ل 5. 5 إلا لاحظتي راه عندها لو ميم زد، دونك 0 غتبقى 0. دابا لو ديامتر هي اللي خصني نعرف شحال لو ديامتر، دونك الديامتر ديال لو بوان 5 اللي غادي نجيبو هذا سي لو ديامتر دي 3. اتونسيون راه ماشي هاد 41، 41 كتبين ليا فين كاين الغينيغ دو كلافيت، دونك خاصني لو دي 3، وهذا لو دي 3 كيساوي 36 اش 7. اتونسيون خاصني نحط هنا الموين، ما خاصنيش نحط 36، الا حطيت 36 عندي خطا، حيتاش هنايا لي فالور اللي كنعطيو لي فالور موين. دونك جو كالكول لو موين دي 3 موين هو لا فالور ماكسيمال اللي هي 36.025 بلس 36، دونك 36 ماشي 30، داكوغ. دونك خصني نكتب هنايا 36 ماشي 30. سمحوا لي غادي نمسح هادي دغيا. دونك فوالا راني مسحتها. بقينا هنايا في البوان 5، داكوغ. قلنا بان خصنا نحسبو لو موين، دونك لو موين كيعطينا 36.025، داكوغ. دونك غادي نحط هنايا لا فالور موين، داكوغ. دونك بالنسبه للبوان 6 يعني راه عندهم لو ميم ديامتر، دونك بويسكو ديبلاسيت اوريزونتالمون لو ديامتر ديال هذا هو لو ديامتر ديال هذا، دونك حتى هو غيبقى 36. دونك قلنا 5 و 6 اون لو ميم اكس، دونك حتى هو غيبقى 36.025. فوالا هكذا غادي نكون عمرت لو طابلو. دونك جو باس لا كيسيون سويفونت. Compléter le tableau des coordonnées, donc elle est déjà درناها. Préciser l'étape du logiciel pour tracer son profil. Donc bien sûr l'étape اللي كنديروها دابا حنايا sur le logiciel، donc حنا دزنا من البروت، دابا غادي نديفينيو لا جيومتري، دونك غادي نختار ليتاب جيومتري. فوالا ليتاب جيومتري هي اللي كنديفيني فيها دوك لي بوين، داكوغ. دونك كيسيون ديقلك sur les masques ci-dessous relative à l'opération de dressage F1، donc il me ressource 17 sur 17. Entourer le type de feature à créer. اش من feature غادي نكري؟ دونك عندي يعني هنايا بحال كيسولك الا بغيت ندير لو دريساج ديال اف 1 شنو غادي نكري؟ واش غادي نكري واحد لو ترو، واش غادي نكري غوش، واش فيلتاج، سباس، ديكوب، تور، اريزاج، غوش. دونك بيان سور اف 1 غادي نجيبها دوبوي واحد ديمونسيون، يعني عندي واحد ديمونسيون مثلا واحد 36 ولا 36 ملم، دونك ديك 36 ملم سي اون ديمونسيون. دونك شنو كنصيب انايا فاش كنصيب ان دريساج؟ كنصيب واحد لا سورفاس اف 1. شنو هي لا سورفاس؟ هنايا ليكيفالون ديالها هي الفاس، دونك كنصيبو لا فاس اف 1، داكوغ. فاش كندير انا اف 1 راني كندغيسي واحد لا فاس، دونك جوبتيان الفيتشر اللي que je vais créer c'est une face, d'accord. Donc toujours la question D sur les masques, c'est sur l'opération de dressage F1, indiquer la dimension de la feature de dressage. Donc خاصني نعطيه l'épaisseur, d'accord. donc شنو عندي انايا؟ عندي finition direct profondeur de passe كيساوي جوج. دونك ها هي قالها ليا indiquer la dimension de la feature de dressage، دونك خصني نقول ليه 2 ملم. فوالا قال لك cocher les stratégies à utiliser pour cette feature. دونك لا stratégie à utiliser شنو غادي ندير؟ واش غادي نخدم اون نيبوش ولا نخدم فينيسيون؟ ها هي قال ليا بان غادي نخدم اون فينيسيون ديريكت، داكوغ. دونك غادي نختار فينيسيون، داكوغ. دونك جو باس لا كيسيون D4. Entrer les conditions de coupe relatives à cette opération. Donc ce sont des questions simples. يعني ها هما عندي لي دوني،
يسوفي انني ندخلهم اللوجيسيال وصافي. دونك لا فيتاس دو كوب، لا تور بار مينوت ماكسيمال، تور بار مينوت ابروش. دونك هادي شنو خاصني نعمر؟ ثلاثة. خاصني نعمر هاد لافونس مليمتر بار تور. داكوغ، هي هادي. دونك غادي نعمر الفي سي هي 188، الاف هادي هي بلاصتها، والان ماكس هو 3000. داكوغ، هادو عندي في دوكيمون ريسورس. دونك مازال جوج ديال لي كيسيون. قالك دوني لو نون دو ليتاب ا فاليدي بور سيمولي ليزوناج. بيان سور بور سيمولي ليزوناج كنشوفو باركور دو لوتي، حيتاش ديجا شفنا هادشي، شفنا بروت جيومتري لا كورب نورمالمون ما داروهاش. دونك جو باس كنديفيني لي فيتشرز، من بعد دابا كندير لو باركور دو لوتي باش كنشوف لوتي كي ايزوني ليا. داكوغ، l'étape سميتها parcours d'outil. La question F, donner le nom de l'étape suivante à valider et entourer les icônes pour afficher et enregistrer le programme. Donc, afficher et enregistrer le programme. Ben, le nom de l'étape. Pour le nom de l'étape à valider. Ben, j'ai le code CN. Bien sûr, il y a l'étape 9, il y a le code CN. Ou il y a les icônes باش afficher l'IA et enregistrer le programme et afficher le code et sauver le code. Donc j'entoure les deux. Donc c'est en théorie هذا اللي فوقاني، l'étape هي le code CN. Donc voilà, merci pour votre attention. J'espère يكون داكشي مفهوم et bon courage.